القصة ديال اليوم هي على واحد الراجل اللي شد الطريق باش يفوج على راسو، ولكن كيوقعوا شي تفاصيل وتيوقعوا شي احداث في الطريق اللي كتخلينا نشوفوا الخبايا ديالو بعمق ونفهموا شي حوايج عليه كيبانوا. المهم كنتمنى السرد ديالي يعجبكم وعلى بركة الله. القصة سميتها الفرانات. كنفيق كل صباح مع 6، الفراش دافي ولكن داتي ثقيلة. البارح بالليل تهديت، خاصني قهوة، خاصني صايبها. ايوا نوض. المهم كنصايب فيها، ريحه زوينة ولكن مذاق ماشي هو هذاك. كنشوف الماكينة ما كيبان ليا فيها والو، ياك ما الماء تبدل مضروبيني ولا الكاس. المهم معليش، كنشربها بالسيف، كنلبس حوايجي. فين هما السوار ديال الطوموبيل؟ راهم حطيتهم البارح هنايا. صافي تليفوني بشارجي. كيخرج كيشوف طوموبيلته، واه الله على جميل، الله على حديده. كيقرب منها، صباح الخير العمر، ياك ما برتي بزاف البارح بالليل. صافي كيدخل، خاصني نعمر المازوت، يكون راجع من الخدمة، réserve ما خصهاش تهبط على النص. صافي كيبان ليه جارو، هذا مالو غادي وكيتزاد في الوزن نهار على نهار. مسكينه بوكرش كيبقى فيا، مرتو حاطه شاده فيه كتعلف فيه. تفو اليوم الطريق مسرحه، ولكن انا ديما تلقاني غادي غير بشوية. صافي كنوصل ال parking ديال الخدمة، كيبان ليا خاوي نص فيه. كتقرب ليه دي السيدة اللي ديما حاطه عليه. كاين واحد السيدة في الخدمة حاطه عينها عليه، دايرة الماكياج، كتبان ليه دايرة الماكياج بزاف ودايره الريحة بزاف، واخا كتفرنس فيما تشوفو تفرنس. كيقول لها صباح الخير، هي صباح النور. المهم عينيها كيشوفوا في الطوموبيل، كيسكانيو. تيسولها علاش اليوم ال parking خاوي؟ كتجاوبو الماكينة الكبيرة خسرات، راه جاو كيصايبوا فيها، ولكن اليوم ما كايناش خدمة. صافي عندك نهار عطله مخلص. وكنت باغا نقول لك راسي بنفسي، سير ضرب لك شي دويره بالطوموبيل ولا فوج على راسك شوية. كتغمزه. هو تيسولها وانت اللي غادي تخلصي ليا المازوت ديال الضريبة ديال الطوموبيل. كتضحك معاه. انت ديما كتقتلني بالضحك. هو تيفكر هادي مالها كتضحك، انا ما كنتش كنضحك معاها من نيتي. صافي كدوز من حداه، تيشوف فيها، كيشوف فيها من بعيد، تيفكر هي زوينة ولكن غير من البعيد. صافي تيوصل عنده، تقرب عنده عبد العاطي الشيف ديال الصيانة، يدو موسخه بالزيت ديال الماكينة عنده معاه. تيسولو اش طاري؟ عبد العاطي كيجاوبو اخويا ما تهزش الهم، المهم صافي راه اليوم غنكادو المسائل، سير ضرب لك انت شي دويره بالطوموبيل شي بلاصة. هو تيفكر مع راسو هادو مالو تيقولوا لي نفس الهضرة. صافي تيشد الطريق، تيمشي للمحطه ديال المازوت، تيعمر باش يعمر في المحطة. زكي ديما كيعمر ليه المازوت وكيزير ليه الفرانات، كيشوف كي قاد ليه. هو تيدخل القهوة، تيصايب، تيقول له صايب ليا قهوة، كتعطي ريحه غزاله معمره الصالون ديال القهوة. كياخد اول جغمه، تيقول مع راساتو هذه هي القهوة ولا فاله؟ كيفكر وعلاش ديال الدار كانت خايبة اليوم. بحال دخلوا الوسواس. صافي كيجلس شي شوية، فين غنمشي؟ الساحل، الجبل، ما عرفتش. اخيرا كيقرر الجرف، هذاك اللي عاطي على البحر، كنرتاح تماك، غنمشي تماك. زكي تعيط ليه، عندك الفرانات مزيانين بحال عمرك ما استعملتيهم. تيجاوب، ايوا حيتاش ما كنكسيريش، عزيز عليا طوموبيلتي. صافي تيركب تيشد الطريق، كيخدم واحد ال disque قديم، طريق عاوتاني مسارحه، كيضرب واخا هكاك تيضرب 90 كيلومتر في الساعة. كيدخل l'autoroute، كيشد اليمين، كيخرج للطريق ديال البادية. هو غادي تتبان ليه ديك الطوموبيل اللي كتبيع القهوة parquée حدا الطريق، وحداها جالس واحد راجل شيباني قاعد قدامها، مهبط راسو، لابس نظاظرو، داخل سوق راسو، ما عرفتش كيدير تما. صافي تيقر، تيسولو، تيقول ليه واش كتبيع قهوة؟ السيد ما تيتململ، ما تيجاوبو، ما تيعبر. تيدخلو الشك في راسو، تيقول ليه عافاك راه بغيت واحد عزية اسبريسو. واخا هكاك الراجل ما عبروش، ما تحرك ما والو، ولكن الماكينة بدات خدامه بوحدها، الريحة عطات قوايه زوين، احسن من هذوك الجوج، احسن من القهوات بجوج اللي شرب. هو تيتنغم في ديك الريحة. صافي شوية كتبان ليه واحد المراة من مورا الماكينة، قالت ليه 8 دراهم عافاك. السيد كيخلص، بغا يسول على داك الشيباني ولكن ما خرجتش ليه الهضرة. صافي ترجع للطوموبيل، قبل ما يسد الباب تيسمعو تيقول ليه فراني مزيان. تيرجع يشوف تيلقى حاجة تبدلات بحال ما دواش معاه. صافي تيدور تيدير بحال ما كان والو، صافي تيمشي كيذوق القهوة، الله مزيانه. صافي الطريقة ديالتي غتكون زوينة. تيدخل ال GPS، بقات ليه 71 كيلومتر. صافي شد الطريق غادي مزيان مسرح كلشي وهداك. شوية وسط الطريق كيتبان ليه قط من والو تيسكيفي. شوية ديك الساعة كتبان ليه بنت صغيرة قدام الطوموبيل، كيضرب ال frein بالجد، كيسد عينيه، ما قادش يشوف، ما قادش يحل عينيه، ما قادش يخرج، ما قادش يشوف واش ضربها ولا لا. تيخرج بشوية، طريق خاوية كتصفر، تيجي يشوف تيلقى ما كاينه لا بنت لا قط. كيرجع للطوموبيل عاوتاني دخلو الشك في راسو، واش وليت كنهلوس؟ صافي تيكمل الطريق، كضرب ليه الشمس في وجهه ولكن بشوية حنينه ديك الشمس اللي ضربت ليه في وجهه. شوية كتبان ليه بنت واقفة كدير auto-stop، شعرها طويل، لابسه مزيان، هادي اش كدير هنا؟ المهم شافها تحركوا ليه المشاعر، كيحبس، سولها فين غادا؟ هي غير شوية لقدام، كتضحك معاه. هو تيفكر مع راسو، شحال زوينة عن قرب، زوينة وعلى طبيعتها. كتركب حداه، صافي الجو كيتبدل الطوموبيل، ريحه القهوة تخلطات مع ريحتها، تخلطات مع الموسيقى، هي كتضحك هو تيضحك معاها، شي كتقيسو في دراعو. السيد صافي طرفاه، كيتمنى هاد اللحظة تبقى ديما عمرها ما تدوز. ولكن دغيا وصلوا. شوية كيبان ليه واحد السيد كيتسناها، هي البنت غير كتشوفو كتقول ليه صافي غير هنا عافاك. كتحل الباب، كتمشي كتجري عند داك السيد، كتعنقو، كتدور عنده، كتبتسم ليه، كتشير ليه زعما شكرا. صافي السيد تيحس بالصهد هبط ليه على صدرو شوية، تيقول بينو وبين راسو، تيقول كنت باغيك تبقاي، كنت باغيك تبقاي. صافي السيد قلبه مكسور، كيرجع يشد الطريق. في الطوموبيل كيعاود السينتا في راسو، الضحكة ديالها، الصوت ديالها، اللمسة ديالها، الطريقة كيفاش كانت تشوف فيه بها. كيحاول يكرهها لان عطاتو فكرة امل، ولكن ما قدرش. كيقول في راسو كون كنت انا راجل كون راه كانت. بقات معايا، كون اختارتني. بغى يفهم علاش اختارت الاخر، علاش ما بقاتش معاه. بدا تيحاول يتخيل راسو هو هي، يعيش اللحظة من وجهه النظر ديالها. الطريق بدات كتغيم، السما بدات كتبين ليه الطريق ماشي غادا، كتسكيفي ما اش غادي مزيان. رد اللومه راسو شوية، بدا الصدر ديالو كيضيق عليه، النفس ديالو كدوس عليه بصعوبة، قلبو كيضرب بحال شي طبل. بدا تيقول صافي انا هنا غنموت، جاتني ازمة قلبية. شوية في وسط الطريق البنت الصغيرة ديال القبيلة والقط كيبانو قدام الطوموبيل، تيفراني بالجهد، تيهربوا بجوج وسط الحقول. الريحة ديال القهوة بقات مجهده في الطوموبيل. بدا تيحاول يركز على ديك الريحة باش تجبدو الارض باش يرصي بها، لان صافي كيقول انا صافي تسطيت. بدا تيكسيري شوية، تيبان ليه قدام الطوموبيل ديالو، تيبان ليه داك السيد الشيباني تيفراني تاني، ولكن هاد المرة الشيباني شاف فيه وعارفه، وتيقول مع راسو واش هذاك هو انا. تخلع كسيره ودخل فيه ضربو، ما رحموش، عرفوا راه هذاك هو راه هو نفسه ولكن شيبان. شوية كيبان ليه الجرف قدامه البحر، هو غادي مكسيري تيفراني، ولكن الطوموبيل ما حبستش، تهزات، الوقت وقف، الطوموبيل كتهز من الارض. شوية بدا تيشوف حداه في الطوموبيل داخل، من الداخل حداه بان ليه داكشي باني والمرا ديالو راكبه اللور، البنت اللي بغا حتى هي راكبه اللور، البنت الصغيرة والقط حتى هما راكبين اللور. شوية هو يفهم وتفكر ان هذيك اختو، وهذيك اختو كانت ماتت في حادثه سير، وكان هو اللي صايق ودفن هاد la mémoire. كلشي جالس معاه في الطوموبيل سكات، ما قدرش ملي شاف اختو وعرفها ما قدرش، صافي خرج من الجسد ديالو، ما قدرش يبقى في الطوموبيل. شوية تهز، بدا تيشوف كلشي من فوق، من الفوق. شوية ال coffre كيتحل، شكون تيبان ليه؟ الجار غليظ. وملي جا شاف فيه مزيان فهم ان هذاك الجار راه هو نفسه، راه هو ولكن في منتصف العمر. والمراة اللي كانت مزوجه به هي المراة اللي كانت خدامه معاه. شوية كتسمع المهم الطوموبيل كتضرب البحر، كيغرق كلشي. قبل ما نسالي هذه الحلقة بغيت نخلي لكم واحد الفكرة. في هذه القصة البطل ديالنا كيخرج فجاة من الجسد ديالو وكيحوم فوق الطوموبيل وكيبدا يشوف كلشي دفعه واحدة، الحقيقة، الماضي، الذنب، والناس اللي مربوطين بالالم ديالو. ولكن السؤال الحقيقي هو شنو اللي دار هذا الانفصال من الجسد ديالو عن الروح ديالو؟ واش كانت الصدمة، السرعة ديال الطوموبيل، ولا غير ديك اللحظة اللي تزير فيها باش يواجه كلشي اللي كان هربان منه سنين هادي؟ حيت يمكن الموت ولا الاحساس بالخروج من الجسد ماشي ديما شي حاجة جسدية، يمكن مرات هي غير العجز عن تقبل الحقيقة ملي كتجي دغيا وبالزربه ودفعه واحدة. ويمكن هاد الحقائق اللي ما كنبغيوش نواجهوها كاع ما كيختفاو، كيتجمعوا، كيتراكموا علينا، وملي كينفجروا اخيرا كلشي كيوقف، الوقت حتى من الوقت يوقف. دابا بغيت نسمع الراي ديالكم، فوقاش عند بالكم الوقت داز عنده بشوية، فوقاش داز عنده دغيا، وفوقاش توقف عنده؟ كتبوا لي في التعاليق، كيعجبني بزاف نقرا الاراء ديالكم.